السلام عليكم، يعطيكم العافية. معاكم عبد الله الكوت، وهذا أول فيديو يوتيوب حق مشروع المسيتشينة. تابعونا. مشروع المسيتشينة، شنو هذا المشروع؟ الحين راح نتكلم شارع محفر، راح نتكلم عن بداية المشروع، شلون فكرت فيه وشلون بلشت فيه، وأول الخطوات اللي سويتها حق هالمشروع. في فيديوهات راح تجي إن شاء الله بعد ما نخلص المشروع، بس راح أعطيكم تيزر. هذا شكل السيارة النهائي، مو النهائي بس هذا شكل الحين احنا واصلين له، ولكن هالفيديو مو عن هالشكل الحالي، الفيديو عن شلون نحول السيارة من هالشكل لهالشكل. المشروع بدأ قبل تقريبا 12 قرن. شفت فيديو حق قناة موتور ترند عندهم برنامج اسمه رود كل. خذوا سيارة كورفت سي 4 وقصصوها وشالوا البادي وشالوا الداخلية وشالوا كل شيء وحطوا لها بس مجرد رول كيج، وكان المشروع ممتع بشكل مو طبيعي، وفوق انه ممتع كان قوي. بالحلبة او بالاوتوكروس او بالمسار اللي هم سووه كان اقوى من السي 7 لينج فلتر. ومن وقتها وانا كنت ادور سياره، كان في 3 شروط رئيسيه: انها تكون قر عادي، وانها تكون دفع خلفي طبعا، وانها تكون رخيصه، لان ما ابي اقط 2000 على سياره انا بقصصها وبقط عليها مبلغ زياده عن الرول كيج. فكنت رايح مزرعه عند واحد من ربعي، كان اشوف سياره مهمله وميته صار لها 2 سنين. السياره عباره عن مازدا ام اكس 5، فكانت هذه بدايه المشروع. بعد ما اخذت السياره ما كان في بالي فكره معينه اسويها، يعني كان ببالي ابيها حق كل شيء، حق وناسه، حق درفت، حق حلبه، حق بر عادي، المهم انها تكون سياره ما فيها بدي. اخذنا السياره كان داخلها تقريبا 22,000 نوع من انواع الحشرات و4 طن غبار. فدخلناها الحوش بعد ما نزلناها من الونش. دخلناها الحوش، بطلنا مضخة الماي، وانا كنت توني شايف مسلسل تشيرنوبل، فنفس اللقطة لما تجي من مفاعل نووي عشان يطيرون المخلفات الذرية اللي فيك لازم يرشونك بمواد، فانا شي سويت بالسيارة. بعد الخطوة الأولى اللي هي غسيل السيارة، ما فكرت، على طول جبت العدة وبطلت. من زمان أنا فيني حب التخريب، يعني أفك شيء وما أعرف أركبه. تعرفون الحالة هذه اللي عبالي إن أنا أعرف كل شيء فأفك وبعدين أقول لا ما أعرف وأقط كل شيء زبالة. بطلت المداقر، الكبوت، البيبان، الدبة، كل قطعة تتبطل براغي بطلتها وقطيتها زبالة. بعدين صار في أشياء ما تبطل براغي، فرحت أخذت لي صاروخ و25 ريشة صاروخ مالت حديد وبلشت اقص. بعد القص هذا كذي صار شكل السيارة. بس حسيت ان للحينها سيارة، يعني في شيء ما ادري. طبعا طلعت وجربتها شوي على السريع، شوفوا. فاستانست على الموضوع، رديت دخلتها بسرعة واكتشفت شنو الشيء اللي مو عاجبني وابي اقصه، اللي هي الجامة الأمامية. ما ادري ليش بس كنت مو حاب فكرة ان في جامة قدامي، يعني مأذيتني، كنت موضوع شخصي كان. فلبست لبس سيفتي بس كروكس ما ادري شلون وقصيتها. بعد ما اخفينا الجام الامامي، الطبلون صار رفاهيه ابدا ما لها داعي، فقررت اني اشيله.
اي شيء ما اقدر اشيله بايدي كنت استعمل معاه القسوه، صاروخ حق الحديد، منشار حق البلاستيك، ضروسي، اي شيء، المهم اني ابطل. طبعا هالصوت صروعني فزيت منه، بس اللي صار كان شيء بسيط. انا مفضي سيستم التكييف من الفريون اللي فيه، بس كان في بقايا دائرة التكييف تكون مضغوطة، فمن فكيتها انبطت بوجهي وضغطت اعصابي شوية، بس الحمد لله عدت على خير. هذه الداخلية قبل ما نفك منها بقايا اجزاء التكييف. بعد ما نظفت الداخلية من الاشياء اللي ما لها لازمة، وايد صار فيه كونكترات واشياء ما نحتاجها فقصيناه. بعد هالقص هذا، قص الوايرات، كان لازم نتأكد السيارة شغالة ولا لا، وهذا يمكن اغرب تشغيل راح تشوفه بحياتك حق سيارة، اذا تقدر تسميها سيارة. هذا شكل الداخلية بعد ما شلنا أجزاء التكييف، وهذا شكل السيارة بشكل عام الحين بعد ما قصصنا منها كل هالأغراض. بعد ما تأكدنا أن الشغل ضبط، كان لازم نطلع ونجربها في تيست درايف مطول نتأكد أن كل الأمور سليمة. لاحظتوا الماي اللي طشر؟ ان شاء الله بالفيديو الجاي راح نشوف شنو الماي هذا وهل اثر على الماكينه ولا لا، وايضا راح نشوف الرول كيج بعد ما ركبناه، صبغ السياره، وان شاء الله اول تشغيل حق السياره بعد العمليه الجراحيه، وبعد ما سوينا وايرنج كامل او ضفيره كامله مع كمبيوتر هالتك. شيء لا يطوفكم، وان شاء الله ما راح يطوفكم. الفيديو الجاي يتابعونا، وهالفيديو اذا عجبكم لا تنسون السوالف المعتاده، لايك والسوالف، وسبسكرايب حق القناه لان هذه قناه جديده وهذا اول فيديو، فغالبا انت مو مسوي سبسكرايب وانجوي، ونشوفكم بالفيديو الجاي من فيديوهات المسيتشينه والشارع رد تحفر مره ثانيه. مع السلامه.